السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نتحييهم متابعينا واخواننا وحبايبنا. اليوم موضوعنا عن البانوراما مرسيدس، يبدأ من 2006 إلى 2013 W221 اللي هو بخصوص مساعد الهيدروليك. طبعا الارمتك راح اوريكم كيف استبداله، وراح يكون المساعد اللي هو الارمتك الهيدروليك الامامي يمين. راح اوريكم كيف طريقة استبداله وفكه وتغييره باذن الله. خلوكم معي وراح ارجع لكم. طبعا عندنا هذا المساعد، شايفينه؟ هذا المساعد الهيدروليك الامامي. راح اول حاجة نفك عمود التوازن او مسمار التوازن هذا، شايفين؟ بعدين راح ينزل معنا المقص بشكل كامل، راح نجرب الآن. وثاني حاجة راح نفك مسمار اللي هو ركبة المساعد الهيدروليك ماسكة بالمقص، هذا واحد. وهذا الثاني، أحاول أوريكم إياه، هذا الثاني. طبعا بالبداية لابد نطلع لي الفرامل. هو بيكون ثابت زي ما انتم شايفين، هذا بيكون ثابت مع جرم الهيدروليك. راح نفكه من التيلة حقه ونطلعه برا. والشيء الثاني راح نفك التيلة والسلك حق حساس الاي بي اس زي ما انتم شايفين، هذا برضو ثابت وراكب هنا. راح نطلع القفزان دولي اول برا زي هالطريقة هذه. بعد ما نطلعها راح يكون شبه متحرر مساعد الهيدروليك. طبعا بانوراما من 2006 الى 2013 كلها واحد. طبعا هواء مو زيت. راح طبعا طريقته سهلة جدا، راح اوريكم اياه. والان راح ادخل العفريتة هذه تحت هنا زي ما شايفين، من تحت هنا، وراح نرفعها شوي عشان نفك المسمار قاعدة المساعد. وبعدين راح افك مسمار التوازن، وراح اشوف اذا بالغالب يكون مرن ويطلع من دون ما افك اي شيء، يكون طريقة سهلة واختصار بشكل كبير. اذا ما ضبط معي راح افك هذا وطلع برا، وراح يطلع معي بشكل يعني ان شاء الله اسهل، لكن اختصارا للوقت. وراح اوريكم يعني بحيث انك ما تفك كثير. تفك مسمار التوازن ومسمار ما ودي اعيد مسمار قاعدة المساعد. عندنا هنا 3 مسامير فقط راح نفكها، حبة 13، والبلف حق الهواء الهيدروليك اللي هو هذا، شايفينه؟ اوكي، راح ارجع لكم عشان ما يطول علينا الفيديو. طبعا اضطرينا نفك المقص العلوي، الركبة هذه اللي هو هذا المقص، عشان يطلع على راحتنا. اللي لاحظنا ان فكته عن طريق المقص العلوي اللي هو الركبة اسهل وايسر. طبعا لابد نفك المسامير اللي قلت لكم عليها، هذه تثبت الركبة حقت المساعد على المقص اللي هنا. بعده راح نفك ال3 مسامير فوق الان نطلعه، وراح ينزل معنا على طول. طبعا عمود مسمار التوازن ما في داعي فكه، لاني فكيته وجربت ما نزل معي صراحة. بالعادة الفياجرا ينزل، لكن البانوراما ما نزل معي. اضطريت اني افك الركبة ونزل معي على طول، ما ياخذ وقت واسهل واسرع. خلوكم معي، راح افك المسامير ال3 من فوق وارجع لكم مرة ثانية واطلع المساعد. خلوكم معي. طبعا زي ما انتم شايفين هذه كرسي المساعد، زي ما انتم شايفين هذا هو. فكينا الصامولة هذه، باقي الصامولتين ذي راح نفكها. طبعا حبة 13 وصامولة 13 راح نفكها، وراح ينزل معنا على طول بإذن الله. خلوكم معي. طبعا الحين فكينا المساعد ونزلناه خلاص، بس باقي نفك اللي هو الماطو او بلف الكمبرسور او الهواء حق المساعد اللي هنا. راح اوريكم كيف طريقة فكه، الفيش او
الكيبل حقه. خليكم معي لحظة بس راح اوريكم كيف طريقة فكه. فكينا كيبل اللي هو دينامو او موتور او تعبئة او حساس الهيدروليك مساعد. طبعا هذا من تحت هنا على مفتاح وحبة، هذه شفتوها تقريبا T25 المقاس. راح ينفتح معك على صامولة، راح اوريك اياها الان. هذه الصامولة شفتها T25 راح ينفك معك واحدة من فوق واحدة من تحت وتطلع معك بإذن الله. طبعا هو يجي على الطريقة هذه اللي فوق وهذه اللي تحت، ويطلع معك على طول بإذن الله. طبعا زي ما انتم شايفين هذا كرسي المساعد وهذا البالون حق المساعد زي ما انتم شايفين. طبعا اخواني تعبان جدا، شوف حتى الواقي او الحامي اللي هو ربل تلفان جدا. اسفل تحت الدقون مرة تعبان، شايفين كيف تالف. طبعا هذا عندي، هذا اللي قلت لكم عليه انا الدينامو او الموتور او الحساس حق الهيدروليك، وهذا اللي تحت كذا شايفينه، هذا يجي من تحت. وهذه مسامير اللي قلت لكم عليها اللي تثبت المساعد الركبة هنا على الطريقة هذه. وهذه الركبة اللي قلت لكم عليها اللي يجلس عليها المساعد. هذه الآن راح أجيب المساعد. طبعا أنا شريت مساعد مستعمل لكن نظيف ياباني عليه ضمان، أخذته تقريبا ب400 ريال عليه ضمان، وفحصته قبل التركيب وما شاء الله تبارك الله. بإذن الله راح أركب وراح أوريكم بإذن الله. طبعا زي ما قلت لكم هذا المساعد مجدد ياباني مستورد، سعره 400 ريال ونظيف إن شاء الله. راح أركب عليه ضمان وفحصناه قبل التركيب ما شاء الله تبارك الله. طبعا اللي أنا شريت منه فاحصه متأكد بإذن الله إنه سليم بإذن الله. الله يتمم على خير. راح نركب الآن وراح أرجع لكم، خليكم معي. طبعا اضطريت إني أفك الكيبل هذا القديم وأركب الكيبل الجديد حق المساعد. ليش؟ لأنه جاي جاهز وراكبه. راح أركبه على طول وأحطه بالمجرى حقه الخاص. هذا هو شفتوه، تركبه بنفس المجرى نازل وجاي من هنا وطالع على هنا. طبعا هذا السلك الثاني هذا حق الاي بي اس يكون طابق معه هنا ويركب نفس المكان هنا. وبكذا انتهينا وركبنا كل شيء مكانه زي ما انتم شايفين. هذا المساعد ركبناه الجديد اللي هو مستعمل، جديد مستعمل، وركبنا كل شيء. طبعا هذا الكيبل حق الدينامو جاء معه وركبته دايركت زي ما قلت لكم هنا، شايفينه كم واضح. احاول اوضح لكم شوي. وربطنا المسامير حقت المساعد السفلي، كرسي المساعد هذا واحد وهنا الثاني شايفينه. وربطنا القاعدة حقت الأسلاك الثقيلة بلاستيك هذه وشدينا الركبة العلوية اللي هو المقص العلوي الألمنيوم، مفتاح 18 أو 17 تقريبا. اللي تأكد لكم 16 مفتاح 16 من انه يكون واضح. كذا هو. مفتاح 16 اوكي. كذا انتهينا. راح اركب الكفر وانزل السيارة
ومبدئيا الحمد لله شغال من احسن ما يكون، اموره تمام. خليكم معي. طبعا كذا نكون انتهينا وركبنا الكفر من استبدال فك وتركيب استبدال مساعد هيدروليك بانوراما مرسيدس W221 بانوراما من 2006 إلى 2013. طبعا بالختام ما أقول إلا لا إله إلا أنت سبحانك استغفر وأتوب إليك إني كنت من الظالمين. لا تنسون من متابعتنا بالقناة ونشر القناة لاستفادة جميع الإخوان، ولنا الأجر لنا ولكم إن شاء الله. فعلوا الجرس وليصلكم كل ما هو جديد ومفيد. وأرجع أقول مرة ثانية لا إله إلا أنت سبحانك أستغفرك وأتوب إليك إني كنت